صبحكم الله بالخير. الساعة 7 الصبح، احنا مسافرين ودعدوع يقول ونسني. حونسك ونسى. اليوم اول شغلة نسويها اشرح لك عن الطليان. عمي شو الطليان؟ اروح نونس. اي هسه نونس. صادق، خلصت من المطعم، جايبنا على الطليان هنا، بعد بس جيبنا الطلي ونايم وياي منه. تمشي بابا، دا اشرح لك على الطلي مال الديرة ومال الشمال. امشي تعال. الله، الماء والخضراء والوجه الحسن. الله الله. شنو هالريحه هاي؟ ها شنو ريحة؟ شنو هالجمال؟ شنو هالطبيعه؟ يابا بالقران اتمنى اعيش هنا واخلص من الهوسه مالتكم. ليش؟ والله العظيم هاي يصيح لها عشرة، يعني حامل. هاي هذيك الثانية السوداء، هذيك انعجه. اكثر الحلال هنا يكون طعمه مو مثل الطعم، طعم الجنوب نقول. ليش؟ لان هاي القاع حلوة مو ملحه. القاع الحلوة ما تعطي نكهة للحم، بس القاع الملحة مثل العماره، الناصريه، البصره، السماوه، قاعها ملحة تعطي نكهة للحم. هذا اللحم حتى مو بس طعمه يكون معصب، بسبب صعود الجبال يكون معصب ما بيه طعم. ايش قد ما يعني لو يخلون روح الحياة ما يطلع بيه طعم. هذا الطلي صغير قوزي، هذا قوزي ايش قد حلو، بس هو شنو؟ ما بيه طعم لان القاع حلوة مو القاع ملحه. شماي. اي. الحسين ما شفتك. اي. لو نروح لو ونه لك ونه دزل انا على ابوك ابو شفتك. بس يقول لك سالم دعبول ايش عجب سافرت هذا الوقت؟ المفلس بالقافله امين. احنا محتوانا حلو، الناس حابته، وما عندنا ذي على بشر ولا عندنا قارش وارش. جايين على اعلان على مود نستفاد، واهم شيء يستفاد دعدوعه وعضله. اقول قلبك ما تلحنش ماك والهاي. الله الله الله. قالوا لك انا ليك كذاب. اويلي. اجي حنك ما انا رب الذهل الشيء.